يعطيكم العافية الجميع. هسه بدي أعطيكم فعالية اللي إحنا كيف ممكن نمرن الولد على معرفة صوت الحرف وبسرعة، حتى لما بشوفه دغري ينطق في صوته. فأنا راح أعرض لكم هنا في معي كروتة من البيت، طبعا كروتة أي شيء، ممكن وراق تكتبوا عليها الحروف اللي لحد ما وصلها الطالب، لحد ما وصل قولوا الصاد لأي حرف بصلوه اللي احنا ممكن نعلم الطالب لعينها. فأنا عندي الطالب بفرد الحروف بشكل عشوائي. طبعا إذا كانوا الولد شوي مستصعب بنقلل الحروف، إذا كانوا مدودهن كلها بنحط كل الحروف، ونختار دايما الحروف اللي الولد مستصعبها عشان نضبطوا إياها بشكل أسرع وأهون عليه. إسا بدك تقولي يا مصطفى وين الحرف اللي صوته، وين الحرف اللي صوته، وين الحرف اللي صوته ب، بسرعة، وين الحرف اللي صوته إ، وين الحرف اللي صوته، وين الحرف اللي صوته د. ممتاز. نقلب الحروف اللي ما تكونش مبينة للولد للطالب، بنخربطهن. طبعا اسحب كارت. شو صوت الحرف؟ ايش؟ ب. ممتاز. هاي عرف حرف الب اللي صوت ب، بنحطه في هون عقل الذكي. هاي علبة بلاستيك اللي هي شفافة من علبة بوزة عادية، اللي احنا ممكن نحطها هون كأنه الحرف فات وتدوت لعقل الطالب إذا كان الولد عن جد مستصعب أي حرف. يلا كمان مرة بسرعة. أحسنت، رائع، عقلك الذكي صار فيه كمان صوت. يلا كمان حرف. ممتاز ممتاز، رائع، صار بعقلك الذكي كمان صوت إله. طيب بما إنه إحنا هاي الطريقة طبعا عرفتوها، فرجيتكم إياها كيف بنعملها. إسا نرجع للطريقة الثانية. هاي رائع. إسا بدي أفرجيكم كيف إنه إحنا بدنا نعمل الإبراك للطالب. إيش يعني إبراك؟ يعني إحنا بدنا نخليه يقرأ الحرف بسرعة، صوته بسرعة، مش اسم الحرف، صوت الحرف فقط. أنا يا مصطفى إسا بدي أعرض هون قدامك الحروف، بدك تقول لي بس أرفع الحرف بدك تقول لي دغري صوته. طيب 1 2 3. ممتاز ممتاز، أيوة رائع، أيوة ب، رائع، أحسنت، ممتاز، بطل. هيك إحنا بننمي الطالب إنه بس يشوف الحرف دغري يعرف صوته، اللي ما يتعوقش. وهيك إحنا بننمي عنده طلاقة أو قراءة من من الحرف عشان يضوت لقدام سرعة وطلاقة القراءة. يعطيكم ألف عافية.